جينا في هذه الندوة هذه في الاطار ديال التعريف بواحد l'ouvrage اللي هو هذا mères célibataires au niveau au Maghreb. هو واحد الدراسة اللي شملت مجموعة ديال التجارب من المغرب، من تونس، من الجزائر، مموله من طرف جمعية فرنسية اللي هي Santé Sud. الهدف ديالها هو خلق ارضية معلوماتيه ديال المعلومات، ديال التجارب، ديال الافكار، من خلال نقط الالتقاء، سواء على المستوى الاجتماعي او نقط الاختلاف كذلك. مثلا كنلقاو بان تونس عندها يعني زادت واحد الخطوات، يعني تقدمت بهم في المجال القانوني على مستوى l'ADN، elle est systématique، elle est gratuite. بالنسبة لينا حنا في المغرب مازالين تنطالبوا باش انه l'ADN soit systématique et soit gratuite pour tous les cas اللي تتقول السيدة تتقول بانها تتعرف le père prétendu. اليوم كاينه ايجابيات كثيره، بحيث ان انصاف وصلنا اننا يعني كنقدروا اليوم نتكلموا يعني على شراكات حقيقية مع الناس اللي تيخدموا معنا يعني في الميدان et tous les jours، يعني au quotidien. عندنا الناس داخل مؤسسات معينه، que ce soit ادارات، que ce soit مقاطعات، محاكم، مستشفيات، اللي فعلا خدامين معنا. ils sont sensibilisés à la problématique، ils sont impliqués في la problématique. mais حنا ما بغيناش نبقاو نعتمدوا غير على علاقات ولا غير على يعني مواسم فاش غادي. بغينا ان هاد المسالة هذه ديال القوانين تولي يعني noir sur blanc وتكون يعني حلول علاجية دائمه.